ساعات قليله قد تفصلنا عن قرار تاريخي من النادي الاهلي في ازمه امام عاشور. يا ترى ايه اللي حصل وايه هي اخر المستجدات في ازمه الموسم؟ ومفاجاه كبيره جدا بتعلن عنها صحف اسبانيا في مستقبل نجم النادي الاهلي المحترف. يا ترى ايه اللي هيحصل بالظبط؟ والنهارده نقدر نقول ان في تفصيلتين جديدتين تفصل الصفقه بلس 90 مصطفى قبيل عن توقيعه مع النادي الاهلي. اخبار، مستجدات، تفاصيل كتيره جدا، يلا بينا نعرف كل التفاصيل. اهلا بيكم في حلقه جديده، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مساء سعيد، مساء شريف، جمعه مباركه لجمهورنا العظيم ولعائلتنا الفخيمه. دي الجمعه القاضيه منه كام دي يا جماعه؟ حد يفكرنا، الله يكرمكم. وسؤالين وتصويتين في بدايه الحلقه. شايف او تحب تشوف مين في خطه ال 4-4-2 بكره قدام فريق يانج افريكانز في مركز السكند سترايكر يكون بديل لعلم العلوم؟ زيزو ولا محمد علي بن رمضان ولا اشرف بن شرقي ولا حسين الشحات؟ والنقطه الثانيه والمهمه، لو في حال ان النادي الاهلي جاله عرض مهم لامام عاشور وهو عرض مرضي للنادي الاهلي، انت مع معسكر احنا يا باشا في عصر الاحتراف بيعه وغوره واكسب من وراه، ولا يا باشا الامور الانضباطيه هي الاهم، علقوا معاك لنهايه الموسم ولا كمان موسمين ونص وبعد كده يبقى يتكل على الله؟ قول لي رايك تحت في التعليقات، اخبط عداد اللايكات من البدايه، شعل الولع الحلقه معايا ونبدا. قبل اي حاجه ونقول بسم الله ونزيد النبي صلاه، وكالعاده بقى انتوا عرفتوا نطمن على رجالتنا الاول، معسكر الرجاله، انما اخبار علم العلوم هنركنها شويه دلوقتي. يبقى على خير، النادي الاهلي النهارده بيخوض تمارينه الختاميه على ملعب امان، ملعب استاد مباراه فريق يانج افريكانز بكره ان شاء الله في تمام الساعه 3 عصرا. مش الملعب الرئيسي بتاعهم، الملعب الرئيسي بتاعهم يتسع لحاجه و50,000 متفرج، ملعب امان ده يتسع ل 15,000 متفرج. ولكن زي ما كان عندنا ظروف كده في مباراه القاهره هنا على استاد القاهره، والبذره الشتويه والبذره البليلاويه واللي ما اعرفش ايه، ونقلنا الماتش لبرج العرب، هم برضه عندهم بعض الظروف الامنيه هناك، فنقلوا المباراه من الملعب الاساسي لملعب تاني في مدينه او في جزيره زنجبار. النهارده الاستعدادات النهائيه للنادي الاهلي، والمفترض في مجموعه من الرسائل المهمه جدا مستر يسروب بياكد عليها مع اللعيبه على مدار من امبارح والنهارده كمان. اولا، فككم من اي مشكله ممكن تشتت تركيزكم عن تفاصيل المباراه بكره. مفيش حاجه هتنفعنا بكره، هي مباراه التاهل بالنسبه لنا. مستر يسروب نقدر نقول نوصل رساله حلوه قوي للعيبه، واللعيبه بذكاء بصراحه. بصوا يا جماعه، الفتره اللي جايه احنا داخلين على فتره ضغط، سيبكم من المشاكل، سيبكم من الازمات ومين عمل ايه ومين نكش في ايه. انا عشان اقدر اديكم راحه خلال الفتره اللي جايه في ضغط الماتشات اللي جايه علينا ده، احنا لازم بامر الله تعالى نخرج بكره كسبانين بالثلاث نقاط وحاسمين التاهل بتاعنا. غير كده اسف، شوف لو بتموت في الملعب مش هقدر ادي لك راحه، معلش انا اسف يعني. فالراجل لعبها تحفيزيا حلوه جدا، وفي حلقه بالليل ان شاء الله نتكلم عن الشكل الاخير بالنسبه لتشكيل النادي الاهلي، وهنتكلم عن المؤتمر الصحفي والراجل قال ايه عن ازمه امام عاشور. فتعالوا بقى نروح لاعلام دوري القطايف واللطايف، ونقدر نقول كده يا جماعه كل واحد بيبان على حقيقته، حتى لو في حد ممكن تحس ان هو بيشتغل شويه اوقات على مزاجه اهلاوي، اثبت ان هو اهلاوي. اما اصحاب الاجندات فطبعا هيفضلوا طول عمرهم اصحاب اجندات. تعالوا نروح لكابتن احمد شوبير اللي امبارح كان اجازه ففتح لايف وقال لك ما بديهاش بقى. بصوا يا جماعه، امام عاشور عايز اكد على 3 حاجات. امام وراح حكي كل التفاصيل الخاصه بان اللاعب كان قافل تليفونه واللاعب رفض ان هو ينتقل للسفر مع النادي الاهلي. طب ده هل بسبب بعض الازمات اللي اتقال انها حصل بسبب ضربه الجزاء بتاعه مباراه وادي دجله؟ قال لك اللي ما وصلني من معلومات حصلت فعلا مشاده ما بين اللعيبه وما بين امام عاشور وما بين محمد هاني، ولكن ماتت في غرف خلع الملابس. بره لما اللعيبه خرجت من غرف خلع الملابس كانت كل الامور محلوله. ولكن امام لما اتصل قبل السفر بالدكتور الفريق اللي هو ليله السفر قال له انا تعبان وما اعرفش، قال له يا باشا تيجي تكشف، قال له لا اقول لهم ان انا تعبان، قال له لا يا باشا مفيش الكلام ده، انت مش شغال في طابونه. فامام اللي عمله ده النادي الاهلي واخد قرار. امام غاب عن مران المستبعدين امبارح، هيغيب عن مران المستبعدين النهارده. مسيره امام عاشور انتهت مع النادي الاهلي، وانا اللي بقولها له اهو على لسان النادي الاهلي. فرساله الكابتن احمد شوبير واضحه، ما يتردد عن ان في مشكله حصلت وان اللعيبه واتخانقت وما اعرفش الكلام ده ليس له اساس من الصحه، مش هو ده اساس المشكله. تمام كده؟ الراجل كابتن احمد شوبير ننتقده في اوقات، نشكر فيه في اوقات، لكن الراجل امبارح قال المعلومه اللي عنده بما يرضي الله، ووصل رساله النادي الاهلي لامام عاشور باللي يتفق معاه كل جمهور النادي الاهلي. تمام؟ خش لي بقى على اصحاب الاجندات. مين اصحاب الاجندات يا باشا؟ هو في غيره؟ ابراهيم عبد الجواد امبارح طالع على قناه اون تايم سبورت رايح لسكه غريبه جدا. شوف كابتن احمد شوبير اتكلم عن مشكله غرف خلع الملابس، هو ما اتكلمش غير عن مشكله غرف خلع الملابس. قال لك ده عايز اقول لكم على حاجه، دي هي دي المشكله الرئيسيه والاساسيه. ازاي يعني يا فندم؟ قال لك اصل محمد هاني زعق له وقال له لفظ خارج،
وامام عاشور اتضايق فاشتكى الكابتن وليد صلاح الدين. فكابتن وليد صلاح الدين قال له فكك يا امام، احنا عندنا ماتش مهم بلا مشاكل بلا بتنجان، ورفض ان هو ياخد اجراء مع محمد هاني. فامام عاشور اتقمص فقفل تليفونه وقرر ان هو ما يسافرش مع الفريق. خلاص خلصت؟ عندك اي كواليس وحصريات تانية تقولها؟ طب انا عايز اذمنكم ذمه ودين، والكلام ده دخلت كتبته له على الفيديو امبارح. تفتكر لو في اعلامي زملكاوي عنده تفاصيل الازمه زي ما ابراهيم عبد الجواد بيحكيها لك بالكلمه وبالحرف كده من 48 ساعه كان سكت؟ والله ما كان سكت، والله لكانت هتبقى اللبانه اللي في بقهم خلال اليومين الثلاثه اللي فاتوا. يا استاذ ابراهيم عامل ايه يا استاذ ابراهيم؟ اللي ما سمعنا حسك عن مشكله عبد الله السعيد اللي قعد شهر ولا شهر ونص بعيد عن تمارين نادي الزمالك، قال ليه مستحقاته ومش عايز ينزل تمارين. خدت لي بالك من الاتجاه؟ الباشا اكد لك ان هي دي المشكله الوحيده. ليه بياكد لك ان دي المشكله الوحيده؟ عشان يصدر لك ان في مشكله في غرف خلع ملابس النادي الاهلي، ان اللعيبه بتتخانق مع بعض، ان الكباتن بيحطوا على اللعيبه والنجوم شايفين نفسهم على الكباتن، ان مدير الكوره مش عارف ياخد قرار مع كباتن الفريق وسايب الدنيا تضرب تقلب. هنا هلا لك والله هقول لك كلمه واحده بس على راي استاذ توفيق عكاشه، هي زريبه يا بابا، هي زريبه حبيبي، انت فاكرها زي باقي الزرايب الثانيه؟ ميزوا يا جماعه كويس جدا ما بين اللي بيقول لك الصح وما بين اللي داخل باجندات قذره. تمام كده؟ تمام كده. ان كانت دي معظم مستجدات الاعلام، تعالوا بقى نروح لمستجدات امام عاشور ذات نفسه وقرار النادي الاهلي اللي هيتاخد خلال الساعات اللي جايه في حالتين لا ثالث ليهم. تعال الاول اقول لك، عارف بمبدا الشيطان كده اني بريء منك؟ امبارح ادم وطني مطلع بعض الرسائل في مختلف الاعلاميين، طلع بيقول لك ايه، والله يا جماعه ما اعرف، انا ماليش دعوه باللي حصل مع امام عاشور ده، انا ما اعرفش، ده انا بفكر الغي وكالتي معاه، لا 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 لا، ده تعامل بطريقه غير احترافيه. الاهلي يا لهوي، احنا لينا الا الاهلي، بنفس مبدا الشيطان بالظبط علينا احنا يا باشا، ده احنا تهرينا. اجيب لك محمد عبد المنعم جوه من جوه، اجيب لك وسام ابو علي من امريكا. يا جماعه ده السعوديه والعه لان كريم بنزيما اللي هو وكيله ادم وطني بنفس الطريقه بالظبط، كريم بنزيما متمرد على نادي الاتحاد السعودي، ما سافرش معاهم معسكر اعدادي للفريق لانه مش عاجبه العرض بتاع التجديد اللي عرضوا عليه نادي الاتحاد. هي نفس طريقه الشغل القذره مع كل اللعيبه اللي تحت وكالته بلا استثناء. عشان كده امبارح كنت بقول لك مهما الناس تتكلم ان في مشكله، ده غرف حلق الملابس، مشكله مرضيه يا باشا، الموضوع نقطتين لا ثالث ليهم. الباشا عايز يتساوى مع لعيبه الفريق او يعلوم يكون هو النجم الاوحد للفريق على مستوى الرواتب، يا اما الباشا شايف له شوفه من العروض اللي متقدمه له ومتربس ان هو يمشي. حقيقه يعني الواحد زي ما قلت لك كده بيصعب عليه اللعيبه اللي بترفض النعمه برجليها، مفيش عقليه، مفيش يا باشا. هو حضرتك لو عايز تجدد تمام، ده انا امبارح كنت بقول لك النادي الاهلي هيفتح معاه ملف التجديد بعد المباراه، شوف انت بتقطع برزقك ازاي. حضرتك عايز تمشي ما تمشي، كله بالاحترام، كله بالادب، كله بالاحترافيه، غير كده انت عايز تدور على النادي الاهلي عاملك باحترافيه. النادي الاهلي يا جماعه واخد قرارين لا ثالث ليهم. المفترض اولا على حسب موقف اللاعب ومعرفته يعني حب امبارح يروح عدد المستشفيات ياخد بعض التقارير على اساس انه لما يوصل للتمارين النهارده يقدم لهم التقرير، يا جماعه انا كنت تعبان طب يا باشا تعالى هنعمل لك احنا بقى كونسلت ونشوف انت تعبان ولا مش تعبان، ولو مش تعبان دي كارثه اكبر على دماغ امام عاشور. حب امبارح يلطف الاجواء وحب ان هو امبارح بعد ما فتح داتا من خط تاني وقعد يعمل لايكات لمحمد صلاح وما اعرفش ايه، ينزل بوست ما علمته انه تواصل مع بعض الوسطاء ما بينه وما بين اداره النادي الاهلي. طب ممكن انزل بوست توضيحي؟ فيش يا باشا بوست توضيحي، ولو نزلت بوست هينزل عليك غرامه جديده لان كل اللعيبه متنبه عليها مفيش استخدام سوشيال ميديا بما يخص الاخبار بتاعه الفريق او بما يخص اجواء الفريق. قرار النادي الاهلي كالتالي: النادي الاهلي بلغ الوكيل اعمال اللاعب وبلغ اللاعب نفسه من خلال القنوات الرسميه بايميلاته وكل الكلام ده، بكره تبقى في التمرينه. انت المفروض كنت حاضر في مران المستبعدين يوم السفر، ما حضرتش. النهارده لو ما حضرتش التمارين ايقاف وتجميد لنهايه الموسم ويسلم لي على كاس العالم يا حلو. طب حضر التمارين، يحضر التمارين تمام، هنعمل التحقيق المتفق عليه ونشوف بقى احنا ممكن هنمشي معاك ازاي خلال الفتره اللي جايه. النادي الاهلي يا جماعه ما وصلني من اخبار مؤكده مفيش حاجه اسمها عروض بنناقشها، احنا ما تقدم لناش اي حاجه، والكلام اللي بيدور في الميديا ده احنا ما بنتناقش غير مع عروض رسميه. والله في عروض نشوف العرض على مزاجنا اهلا وسهلا، مش على مزاجنا احنا هنعمل اللي احنا عاوزينه. ما عندناش وسام ابو علي هيتكرر مره ثانيه داخل الفريق. ده الموقف لغايه اللحظه اللي انا بكلمك فيها. ممكن تكون اتنشرت صور مران المستبعدين النهارده عامدين متعمدين عشان يثبتوا ان اللاعب حضر ولا ما حضرش. تمام كده؟
تعالوا بقى نروح لجديد سوق الانتقالات وجديد الشائعات، وقول لي رايك تحت في التعليقات، انت مع انهي اتجاه زي ما سالتك كده في حلقه الصبح؟ لو امام عاشور جاله عرض كبير النادي الاهلي يبيع، ولا يا باشا يتجمد لنهايه الموسم لو اللاعب استمر في عصيانه؟ تعالوا نروح اولا لجراديشار، والنهارده اعلان رسمي من نادي اوبويشت من الدوري المجري، والاعلان زي بالصوره اللي انا بعرضها قدامك دي بعد اعلان النادي الاهلي على طول ان اللاعب السلوفيني انتقل بالفعل اعاره مع امكانيه الشراء. خلي بالك في فرق ما بين امكانيه الشراء وما بين الزاميه الشراء واحقيه الشراء. يعني ايه يا دوله؟ امكانيه الشراء دي يعني النادي الاهلي ممكن يتناقش مع النادي المجري مع نهايه الموسم، والله نشوف بقى عايزين نشتريه، طب تعالوا نتناقش ان احنا نشتريه. لكن النادي الاهلي قانونيا بالشكل ده هو ما الزمش نفسه ان هو يبيع للنادي المجري، ودي حاجه انا شايفها من وجهه نظري الشخصيه كويسه. ما جايز اللاعب في الست شهور ولا الاربع شهور الموجودين هناك يرجع يتالق مره ثانيه، واحنا عارفين امكانيات جراديشار، وانا واحد من الناس قلتها قبل كده، جراديشار هو مهاجم اتظلم في النادي الاهلي وتعرض لازمات تهز اي لاعب. ده محمد شريف يا باشا، كارلوس كيروش طلعه 5 دقائق ونزله 5 دقائق وطلعه 5 دقائق، راح محمد شريف ما رجعش. ما بالك لاعب شاف نفسه قاعد على دكه البدلاء لمحمد شريف ذات نفسه. فالنادي الاهلي امن نفسه، اعار اللاعب للدوري اللي هو تالق فيه وبيرجعه مره ثانيه لنفس الاجواء، يعيد التالق من جديد ان شاء الله، وفي نفس الوقت ندي النادي الاهلي لنفسه باب رجعه. لو اللاعب تالق ما نرجعه مره ثانيه، ايه المشكله يعني؟ تمام كده تمام. بالنسبه لاول راحل خلاص كده، تعالوا نروح لحمزه عبد الكريم، وراح مدينا النهارده فابريزيو رومانو واحده هير وي جو. النهارده فابريزيو رومانو على حسابه الرسمي بياكد ان الصفقه تمت بالفعل، وان اللاعب خلال الساعات اللي جايه دي هيكون سافر لمدينه برشلونه في اقليم كاتالونيا عشان يبتدي يعمل اجراءات الكشف الطبي ويوقع اعاره مع خيار الشراء من نادي برشلونه الاسباني. وطبعا يعني اول لما الاتفاق هيتم من هنا هنروح نخش نشوف التفاصيل على طول، ونشوف بقى الاتفاق المالي وصل لايه، رايح فين، جاي منين. لكن في النهايه بالتوفيق لحمزه، اتمنى ان هو يمسك في الفرصه ان شاء الله، اتمنى ان يكون باب ممتاز جدا، لان بعد كده كعاده النادي الاهلي يا جماعه بيفتح افاق مختلفه للكره المصريه بترجع تستفاد منها بعد كده يرجع يقول لك ايه، النادي الاهلي ما بيفيدش الا نفسه. ما علينا يعني. تعالوا بقى نروح للقنبله، وجهز لي معاك واحده حصل يا دوله من العار الثقيل عن اليو ديانج خلال الكام يوم اللي فاتوا، الاسبوع اللي فات ده، لما ناس كتيره طلعت قالت ان جمعت جلسه ما بين اليو ديانج وكابتن سيد عبد الحفيظ، وديانج عيط وخلاص عرف ان مفيش فالنسيا هنا. قلت لك واللي سمع الكلام ده يدينا واحده حصل يا دوله، قلت لك يا جماعه فالنسيا ما زال متمسك بإليو ديانج، وجبت لك وقتها تقرير اكدت فيه الصحف الاسبانيه ان فالنسيا ما صرفش النظر عن ديانج، بالعكس هم لو عندهم مكان لمحترف اجنبي فضي هيرجعوا يعيدوا المحاوله مره ثانيه. ما فيش مكان لمحترفين من خارج الاتحاد الاوروبي فضيت، هيتعاقدوا مع ديانج عشان ينتقل لنادي فالنسيا مع نهايه الموسم مجانا. النهارده صحيفه اس مدريد، اكبر صحف في اسبانيا، النهارده اكدت نفس الكلام اللي احنا قلناه من اسبوع. الصحيفه اكدت ان نادي فالنسيا معجب جدا وما زال معجب بإليو ديانج واللاعب في مخططاتهم، وبالنسبه لهم كده الصفقه هتبقى اسهل ان اللاعب يوقع من دلوقتي وينتقل مجانا بنهايه الموسم، وهم شايفين في إليو ديانج كقوه بدنيه حاجه مختلفه مش موجوده عندهم في خط النص، وهم شايفين ان اللاعب في خطط المستقبل هو واثنين لعيبه كمان ذكروهم بالاسم في التقرير هيكونوا مهمين جدا لمستقبل فالنسيا خلال الموسم اللي جاي. الكلام ده معناته ايه؟ معناته ما تعملش حسابك على ديانج ولا تفضل مراهن لاخر يوم في الموسم ان ديانج ممكن يجدد من دلوقتي. ارجوك بالله عليك ما تكررش غلطه اسامه ابو علي، عشان بعض الناس اللي بتقول احنا بندور على مهاجم كان بقى لنا شهرين. لا يا جماعه، احنا المفروض كنا بندور على مهاجم من شهر 7 اللي فات، احنا بقى لنا 6 شهور كنا عايشين من غير مهاجم. ما تكررش الكره مره ثانيه بالله عليك. دور من دلوقتي على بديل ديانج. عندك مامادو لامين كامارا، الحق استفسر، لو بيراميدز ما خلصش معاه خش وخلص مع اللاعب نفس الظروف التعاقديه بتاع ديانج، وقع معاه من دلوقتي وينتقل ليك بنهايه الموسم مجانا، وكده يا باشا يبقى ضربت اكتر من عصفور بحجر واحد، مستقبل ولاعب شاب وبديل كفء لإليو ديانج هو الافضل داخل قاره افريقيا، ويبقى ما خسرتش حاجه. اللهم بلغت، اللهم شير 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 عشان الرساله توصل. طيب بالنسبه للصفقه بلس 90 او صفقه اللاعب تحت السن مصطفى قبيل، طيب في مستجدين مهمين جدا بخصوص الصفقه يا جماعه. اولا كده يبدو ان شروط النادي الاهلي في التوقيع مع اللعيبه تحت السن عامله بعض المشاكل، يعني زي ما اشترطوا على محمد محمود كده تيجي تعمل فتره معايشه اسبوع ونشوف هنوقع معاك ولا لا. بعض اللعيبه بتستكبر، بعض الانديه ما بيعجبهاش الشروط دي. يبدو ان الكلام اللي طلع من العراق وتحديدا من نادي اربيل رايح في نفس السكه دي. المفترض ان النادي الاهلي زي ما قلت لك كده ممكن يفسخ العقد بتاع اللاعب ب $300,000، ولكن هو النادي الاهلي عايز يجرب اللاعب اولا اسبوع معايشه وادفع الشرط الجزائي بتاعه ما فيش مشكله. فالاخبار اللي طلعت خلال الكام ساعه اللي فاتوا دول، لا اصل عنده اصابه، لا احنا ما قلنا لكمش ولا ايه، اصل اللاعب اتصاب الماتش اللي فات، هي اصابه طفيفه لكن قد تمنعه عن ان هو يعمل كشوفات طبيه دلوقتي. هوب
راح طلع اخبار تانية من هناك ان النادي بيفكر ان اللاعب ما يرحلش الا بنهايه الموسم. فالصفقه بعد ما كان في تقدم فيها على مدار ال 48 ساعه اللي فاتوا رجعت اخبارها هديت مره تانية. هل ده بسبب طلبات النادي الاهلي الكشف الطبي ولا لا؟ اعتقد من وجهه نظري تحليل وليس معلومه ان ممكن تكون وقفت بسبب القصه دي، يا تدفع الشرط الجزائي يا ما تصدعناش من وجهه نظر الدوري النادي العراقي. طيب بالنسبه لصفقه يلسن كامويش، اللاعب يا جماعه وصل القاهره، المفروض ان اللاعب النهارده او يمكن خلاص خلص الكشف الطبي على اساس ان يتم الاعلان عن الصفقه النهارده او ممكن بكره بعد مباراه نادي يانج افريكانز بامر الله تعالى. والحقيقه يعني اللاعب عندي كلام كتير عنه، مستني بس الصفقه تتم رسمي عشان نتكلم عنه بشكل مفصل. ولكن اكتر حاجه مطمناني للاعب بصراحه ان كل التصريحات اللي طالعه من زملائه السابقين بيودعوه او طالعه من المديرين السابقين اللي كانوا بيدربوه قبل كده او كانوا مشرفين على تدريبه، او حتى جونزالفيش اللي هو المدير الفني لنادي يانج افريكانز اللي هو كان مدرب منتخب انجولا في فتره من الفترات وكان عايز يستدعي اللاعب دوليا وكان بيخوض يعني داخل معاه في مفاوضات عشان اللاعب يمثل انجولا دوليا، اتكلم عنه بمنتهى الاحترام واكد انه لاعب كافح عشان يوصل للمكانه اللي هتوصله للنادي الاهلي، وانه لاعب دايما بيطور من نفسه ومش بتاع مشاكل. فدي حاجه مخلياني مستبشر خير جدا باللاعب، لعله خير بامر الله تعالى ويكون بعد صبرنا يكون صبر جميل ان شاء الله. وبس اشوفكم على خير في حلقه جديده في حلقه السهره بامر الله تعالى. شكرا لكم ودمتم بخير والسلام عليكم ورحمه الله.